أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر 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 وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه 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 ما يفرقون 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 به بين المرء وزوجه ما يفرقون به بين المرء وزوجه ما يفرقون به بين
المرء وزوجه ما يفرقون به بين المرء وزوجه ما يفرقون به بين المرء وزوجه ما يفرقون به بين المرء وزوجه ما يفرقون به بين المرء وزوجه ما يفرقون به بين المرء وزوجه ما يفرقون به بين المرء وزوجه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا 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 ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم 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 فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وألقيت عليك محبة مني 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 وألقيت عليك محبة مني
والقيت عليك محبة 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 والقيت عليك محبة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وألف بين قلوبهم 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 وألف بين قلوبهم. لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم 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 إنه عزيز حكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة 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 منهم مودة. والله قدير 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 والله غفور رحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار ونزعنا ما في صدورهم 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 من غل تجري ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار ما في صدورهم من غل
ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا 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 على سرر متقابلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل يجمع بيننا ربنا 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 الله يجمع بيننا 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وهو على جمعهم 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 إذا يشاء قدير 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 وهو على جمعهم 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 إذا يشاء قدير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين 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 ربنا هب لنا من
من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين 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 واجعلنا للمتقين إماما. بسم الله يبطل الله أسحار التفريق بين الأزواج. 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 بسم الله يبطل الله أسحار التفريق. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. السحر إن الله سيبطله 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 السحر إن الله سيبطله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فوقع الحق وبطل فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فوقع الحق وبطل فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون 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 وبطل ما كانوا يعملون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الباطل كان زهوقا إن الباطل كان زهوقا إن الباطل كان زهوقا
إن الباطل كان زهوقا إن الباطل كان زهوقا إن الباطل كان زهوقا إن الباطل كان زهوقا إن الباطل كان زهوقا إن الباطل كان زهوقا إن الباطل كان زهوقا إن الباطل كان زهوقا إن الباطل كان زهوقا إن الباطل كان زهوقا إن الباطل كان زهوقا إن الباطل كان زهوقا إن الباطل كان زهوقا إن الباطل كان زهوقا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا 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 هباء منثورا ما عملوا من عمل فجعلناه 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 هباء منثورا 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 فجعلناه هباء منثورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فقل ينسفها ربي نسفا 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 ينسفها ربي نسفا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.